Allez allez forza ragazzi، يا مش normal، يا مش normal، يا واحدة واحدة. شوفوا لهنا الجماهير نتاع اليابان كيفاش. حكاية 15 دقيقة باش نمشيو على ساقينا. الجماهير الكل تو direction stade. البيبان يحلوا بعد حكاية هكاكا نص ساعة. déjà هما ديما يحلوا البيبان قبل 3 سوايع من اللي يبدا الماتش. انا المرة هذه direct بديت ال vlog مني انا ماشي للستاد، معناها لا قبل الماتش لا حتى شيء. ظهر لي هكا حسب ما قاعد نشوف اغلبية الجماهير اللي هنا كلها شبابنا، كلها جابونيين، يابانيين يعني. نحن في تونس نقولوا جابونيين. バボ日本日本日本バボ日本。 تونس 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 تونس. هاي هو حلوا البيبان توا 7، يبدا الزحف. شوفوا العباد ورايا، شوفوا الناس، صف طويل مش normal. حسيلو منين تدور تلقاها كلها يابانيين. شوف. 14 森保チュニジア。 استاد من هنا شوفوا مزينو محليه في الليل. شوفوا هنايا كيفاش. هذا ال garde nationale ظهر لي نتاع المكسيك، جماعة بالحصونيه. I'm Nelson Barrientos, I'm Mexican, but I support the Japan. Why most of the people here in Mexico support Japan? But Japan and Mexico, between the culture, the anime, the Pokemon. Yeah. So most of the people. I'm so sorry. I'm so sorry. It's fine. It's fine. Most of the people, they like manga, Pokemon, Dragon Ball, Naruto. Stuff like that. Yes, I'm so sorry. The score. For today? Yeah. 3-1 Japan. 3-1. Yeah, 3-1. Are you sure? Yes. You know any Tunisian players? Tunisian player, who was it? The number 10? I forgot the name. What's his name? Sorry, man, I forgot. I forgot the With name. H. It starts with H. Hanu. Hannibal. Hannibal, yeah, Hannibal, yeah. Do you know any other players? Any other players? No, No, but it's I not. yeah, we gotta prepare for the Hannibal. Yeah, we gotta be careful of it. Yeah, he's good player. Yeah, he's a good player. الجماهير التونسية عدد كبير، يعني أشعلت مونتري. صح، هما جو عدد كبير، لكن مازالوا تو داخلين، خليتهم ورانا في جايين للملعب ويلموا في بعضهم اكثر واكثر باش يكونوا متواجدين لهنا في المكان هذايا، وباش نتلموا مع بعضنا وباش نشنعوها وبرشا جو. Tunisie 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 Tunisie. بالنسبة لل partie هذيا راهي رقم 1000 في تاريخ كاس العالم، يعني هذه مناسبة كبيرة على الاخر باش تشارك فيها تونس، وخاصة الرقم هذا رقم كبير، رقم 1000، يعني 1000 ماتش لهنا، وباش تكون فيه تونس واليابان، الزوز équipe ات هذوما هما اللي باش يكونوا مساهمين في العدد هذايا نتاع المباراة رقم 1000. عطاوني ال FIFA ID، بالطبيعة لهنا فما ال QR تنجمش توريه. خذيت الماتش الثاني هاي، وهذا ملعب مونتيري الكبير، BBVA Stadium، اللي هو واحد من اكبر الملاعب اللي هنا في المكسيك. انا برجولية الملعب هذا ولا يخوفني على الاخر بعد الطرح الاولاني. إيه. ان شاء الله على الاقل المرة ذي نعملوا حاجة باهيه على الاقل، ان شاء الله يا رب. C'est bon، دخلنا لل terrain توا. هذوما les mascottes الكبار هذوما، واحد اسمه ميبل، زايو، كلاتش. تونس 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 تونس. جيت بعد الجماهير نتاع اليابان، لازمني ننقل ونمشي للشيره الاخرى. شوفوا العدد نتاعهم، برجوله يخ برشا، محتلين استاد تقريبا كما نشوفوا من شيرة ال virage نتاعهم. وفما من غاديك هذوكم ultra Japon، هذوك عندهم ال ultra نتاعهم هاكم بالبيشان وبكل شيء. لازمني نمشي بالشيره نتاعنا نحن من غاديك. شديد بلاصة كالعادة من قدام. ان شاء الله البلاصة ذي مرة الثانية تكون فيها الخير، معناها مش كيما البلاصة الاولانية résultat خايبه. ورا ال cage بالضبط. ان شاء الله خويا مربوحه وكاو. اما برجولية اليابانيين احتلال بوه كلب. ومن هنا الجماهير التونسية نتاعنا، هيا يا الولاد، هيا يا الولاد، هم الجوارات يسخنوا déjà. ان شاء الله يا ربي فما حاجة باهيه يا رب. نعرفوا مش حاجة سهله، اما ان شاء الله فما حاجة باهيه يا رب. ان شاء الله يا ربي الماتش هذايا واحد يشوف لعبه مزيانه. علاش ليه ما نربحوش؟ هما عندهم ساقين ونحن عندنا ساقين. معاهم برشا جاو من اليابان. شوفوا جماهير اليابان عندها groupe ات وعندها مجموعات خاصة بالمنتخب. تخيلوا انتم عاملين des bâches. وعاملين دخله ويعملوا حاجات تخص المنتخب نتاعهم، عبارة فريق. يعني اليوم 1000 ماتش في كاس العالم. سلام عليك يا بابا، سيدي منصور يا بابا، ونجيك نزور يا بابا. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. اللي بجنبي ذا مكسيكي شجع في تونس. هو الوين؟ تونس. تونس والوين؟ هاو much؟ 2-1. 2-1. Thank you, gracias, gracias amigo. اه الناس راهو مكسيكان يشجعوا فينا، راهو فما اللي يشجعونا فما لا. Viva México! إيه! هلموا هلموا لمجد الزمن، لقد صرخت في عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن. برافو على بعض. اللعبة تدخل في الجابون، اقسم بالله، والعباء والجمهور، برشا جمهور وبرجولية قوية. الجابون قوية قوية قوية. واحد شوية واقعي زاد على ثلاثة باسات ورا بعضهم ما دورناهمش، راه ثلاثة كور ورا بعضهم ما دورناهمش. شوف في équipe الاخرى كمبيوتر بالرسمي، تاك تاك تاك، روبوات. نحن عرفت كان نوصلوا للوسط دور شوية كره التالي بعد تتفك. اسمع اسمع جمهور، تدخل في طوكيو اللعب. روبوات روبوات، اخزرهم، contre هذا contre، كانت attaque تونس contre. يعطيه، اقتلتها الكورة، اقتلها الكورة، اقتلها. هذا première mi-temps فيه. والله والله ماذا بيا يوفى الماتش، ماذا بيا الماتش يوفى، يزي كاو. deuxième mi-temps مش لازم منه، première mi-temps كاو. والله خاطر تخوف تخوف، باش نعاودو ناكلو score اخر راهو حاجة خايبة برشا، راهو حاجة خايبة برشا. اثنين بلاش première mi-temps، يزيدونا زوز ثلاثة deuxième mi-temps، هاي خمسة واحدة اخرى. هذايا في ثلاثة ماتشات ناكلو خمسه. قسما بالله الكيف طار، والله والله الكيف طار طار. ايش تعملوا ال vlog؟ كل vlog تعملوا خسارة، كل vlog تعملوا خسارة. حتى العباد باش تتفرج في vlog فيه خسارة، ومش حتى خسارة عادية، خسارة فضايح، عرفت؟ لا لعبة لا حد شيء. الزبي واحد يروح، والله فضايح. هكا انا واحد من الناس مش باش نكملوا الماتش. فضايح فضايح بأتم معنى الكلمة. عمري ما ريت المنتخب هكا، عمري ما ريت المنتخب هكا. من 2004 نحضر على المنتخب ومن 2002 عمري ما ريت المنتخب هكا. باش نكمل دقيقة ولا دقيقتين نمشي على روحي، ما نكملوش الماتش. صعيبة برشا باش تكمل الماتش خاطر مازال باش تزيد على الرابع والخامس. ريتو الماتش يلعب ولا ماتش يلعب في الامان في داعة ربي. فضايح فضايح فضايح. كملش انا ماتش باش نتفرج فيه باش نمرض هكاك. Grave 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 على الاخر. دقيقة 80 خرجت من راسي، ما تنجم تقول حتى شيء، حتى شيء. باش نحكي؟ واحد يكمل يقعد غاديك يمرض بالسكر، stress. باش تعمل؟ الحمد لله وكهو، تحمد ربي على الباهي والخايب. انا واحد من الناس ما نكملش نتفرج في الماتش. نروح على روحي وكهو. يابانيين وما كملوهش الطرح، تتفرج تخرجوا، يقول لك من l'équipe نلعبوا معاه، même pas كملوه الماتش. يعني تخيلوا علاش؟ خاطر يعرفوا l'équipe اللي يلعبوا ولا حلوق، فهمتني؟ الحمد لله وكهو. هذا يلزمها خدمة كاملة ويلزم برشا حاجات تتبدل، في برشا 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 حاجات يلزمها تتبدل concernant الكورة و concernant التسيير و concernant برشا حاجات. ماهيش راهي حكاية entraîneur ولا حكاية باش تجيب شكون باش يصلح ولا لا لا لا. هذا من جذورها، من الجامعة، من خرمها، من برشا حاجات. انا ما نحبش نتكلم كلام اخر، تتكلم تولي انت تحكي في حاجات غالطة، فهمتني؟ اما راهو من كلها الكل تمهميشتها بكلها، فهمت؟ ماهيش متمهميشة نتاع جزء معين نتاع حكاية ولا حاسيلو. تقابلوا في طرح هولندا، ما عندي ما نحكي اكثر من هك. زيد الجوارات ما يصلحوش و équipe ما تصلحش وكهو. نشوفكم في فيديوهات اخرين، على خير.